السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهاردة الحمد لله اشتغلنا الصناعي اللي هو التجربة بتاعته، انا كنت وريتها لكم في الفيديو اللي فات. طبعا ملحوظة بس اللي أنا جاي اتكلم عليها في الاصطناعي هنا عندنا، لما نيجي نقطع بالمنظر ده، القطعية تكون حادة زي ما احنا شايفين، لان ما ينفعش هنا القطعية تكون مايلة، علشان لو اتقطعت بميل لما يجي بعد كده يتعمل عليها شغل الدق بتطبل وبتبوظ. ده كده شغل الصناعي، هو اتعمل فوق ورا العرايس، وادي الجنب ده كده. طبعا كده ده الفينش بتاع الصناعي. في الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله هنتكلم عليه بوضوح اكتر من كده، ونتكلم والصناعي شغال، ونوريكم التقليبه بتتقلب ازاي وبتتدرب ازاي. جزاكم الله كل خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.